انني اتواجد هنا عند لونا كول. دخلوا، مرحبا بكم. Mis amores، واش هادوك المواعن مغسولين ولا خاصهم يتغسلوا؟ لا، مغسولين حبيبه، مغسولين. خمسة والقناميس والحرمة في الكماميس، هادوك مغسولين ومقلوبين، وهذا راه نقي. شنو زعما تبغيو تقولوا عليا؟ خانزه بزاف عليك اختي. Mis amores، عندي لكم واحد ال surprise، موجده لكم جوج الاغنيات، موجده واحد الاغنية لبنتي وموجده لكم اغنية ليكم. Mira, a mí me da igual, ya saben que yo estoy por aquí todo el día, así que conmigo cualquier hora me da igual. إذا عرفتي عاود. بالي حبيبه، فين وصلتوا؟ كملتوا داك الكاغيط ياك الزين؟ خصني ضروري نشرب شي حاجة وانا تنكمي. غنجبد الليمون، اتي ديال الليمون. هذا لجميع الناس، OK، جميع الناس، وما تنعممش وما تندق حتى على شي واحد وما تنهضرش على شي واحد، كنهضر بصفة عامة معموميه. OK، جيت نهضر على واحد الحاجة. واحد السيدة ماشي بزاف دخلت لعندي قالت لي بغيت الاشهار، درت ليها الاشهار. OK، درت لها الاشهار اكيد بالفلوس، راكم عارفين الاشهار كيكون بالفلوس. من مورا داكشي رجعت دخلت لعندي قالت لي اختي ساره، راه شو انا ماشي تنعاودها لكم زعما ب mala intención، no، كنعاودها لكم غير باش تعرفوا، لان هاد السيدة هذه فعلا خديت معاها واحد التجربة. انا راكم عارفين هاد العام الاخراني كله وانا تندير colaboración مع الناس، ويعني عندي normal. الصوت مزيان، شكرا حبي، راه عارفه دوك اللي تقولوا لي الصوت قبيح غير الاعداء الى اخره. المهم واحد السيدة دخلت عندي بغات دير الاشهار، خلصاتني، بغات ندير لها اشهار في الانستغرام، طلبت ليها واحد المقدار ديال الفلوس وخلصاتني فيه. مرحبا، شكرا جزيلا. ملي خلصاتني دازت نهار ولا يومين رجعت كتبت لي قالت لي اختي ساره راه ما تخلي حتى شي واحد من عندك، لان درت لها الاشهار اليوتيوب. كيفاش درت لها الاشهار اليوتيوب؟ خلصاتني لان انا عندي كل حاجة بالثمن ديالها. قلت لها كاينه swipe up، شنو ديك swipe up؟ هي ارفع الشاشة الى الفوق، هذه كنديرها انا ب 150 الاورو. صيفطات لي 150 الاورو ديالي، درت لها ارفع الى الشاشة، درت واحد الفيديو درتو la cadeau، لان فيديو ديال recomendación راه كيعمل 70 الاورو زائد 150 ديال swipe up، ولكن قلت لها غير 150 ديال swipe up ماشي مشكل، داك الفيديو نديرو لك cadeau لا راه كلنا دراوش. درت لها الفيديو cadeau، دخلت عندي من مورا داكشي قالت لي اختي ما دخلوش عندي الناس. OK بلاتي باغا باش نشرح واحد الحاجة باش نفهم، باش نفهمكم واحد الحاجة. OK انا ما تنهضرش على هاد السيدة لان هاد السيدة البارح هضرنا انا وياها وشرحت ليها وقالت لي صافي انا دابا فهمتك اختي ساره. الناس اللي كتدخل عندي كتقول لي ديري لي اشهار اشهار اشهار، اختي شوفي نقول لك واحد الحاجة، نتوما راكم عيقتوا، راه كلكم ديري لي روتيني القلاوي في اليوتيوب كلكم. دابا غير اللي حزقونا روتيني الصباحي، روتيني الليلي، روتيني الخرا. غير باش نقول لكم واحد الحاجة، غير باش ديروها في بالكم، انا ملي كن partager لك زبي ما كنهضرش على السيدة اللي وقع لي معاها مشكل راه فكيناه البارح، no كنهضر بصفة عامة. انا ملي كن partager لك لطبون امك، واش غندير لك اختي؟ انت ما فيكش الاقبال، انت حامضه، وجهك حامض، ما فيكش الاقبال، ما فيكش الاستفادة، ما فيك والو، ما OK ولا ماشي OK. ماشي تنعيب على الناس، ولكن عيقتو بزاف. كاينه شي حاجة سميتها نقلدك، وكاينه شي حاجة سميتها صافي الحموضيه، حماضيتو كلشي ولا تيدير. ما عندكمش شي قلوه اخرى من غير روتيني، ما كاينينش غير نتوما les youtubeurs في هذا العالم، راه كاين youtubeurs اوروبيين الصراحة اختي ما معاهمش الملل. انا كنتابع اليوتيوب الاوروبي ما فيهش الملل، ما فيهش الملل، ما فيهش الملل. ماشي كلهم دايرين الروتيني، ماشي كلهم دايرين الطبخ، ها اللي داير الطبخ، ها اللي داير الروتيني، ها اللي دايرة المواضيع، ها اللي دايرة ما نعرف شنو، كله شنو داير. يعني ما تتلقيش الملل. كتدخلي عند ال youtubeurs الاوروبيين كلهم كتلقاي عند الزمن بهم المشاهدة، علاش ما نعرف، كلهم. عندهم المشاهده، صحاب الروتين، صحاب المواضيع، صحاب الحوار، صحاب القلاوي، صحاب التبرقيك، صحاب التشمشيم، صحاب الهضره، صحاب السبان، كلهم كتلقى عندهم مشاهده. علاش؟ لان عندهم الجديد. ما بقاتش السلام عليكم ندير معكم الروتين ديالي. واش غادي دابا باغا نعرف، كاين شي واحد ما كيعرفش يصايب البسبوسه؟ واش كاين شي واحد ما كيعرفش يصايب الكيك؟ كاين شي واحد ما تيعرفش بحال شي وحدين؟ ناري اختي، اليوتيوب المغربي اكفس واحقر واخر يوتيوب على وجه الارض، اليوتيوب العربي. اوف اوف اوف، الريحة السليبات الطانكات تعطعط، رائحة الطناكي تعطعط تعطعط. اللي كتحرف لها كتنوض تبين السوه ديالها. اوكي، حيت صار يكون خرجت في واحد العهد كتبين السوه ديالها، سحاب لهم تاهم ملي غيبينوا السوه ديالهم راه كتديو غير النعله. انا النهار اللي خرجت نبين سوتي حيت انا عندي la taille. لا، ماشي انت كنتي مخبعه حتى شفتيني عندنا اذا كتقلدي فيا انايا. دابا يا اختي انا تيفقصوني. انا ما تنعيبت على شي حد اختي، الله يسهل عليكم. انا راه تندير لكم الاشاره، انا اللي كيقول لي ديري الاشارة كنقول له مرحبا، الله يسهل عليكم والله يفتح لكم بيبان الخير. ولكن اختي بنادم حامض، ما فيه ما يتشاف، ما فيه ما يتلام. السلام عليكم وياك، اليوم غادي نشارك معكم الروتين ديالي الصباحي. ها هو الروتين ديالي الصباحي، بغيت نشاركو معكم اليوم، بغيت نشارك معكم الروتين الصباحي ديالي. اليوم غادي نشرب في الصباح واحد الكويس ديال الليمون، ودابا غادي نغسل القشور. اوكي، ودابا غادي نقول لكم هاد الكريمة هادي كنستعملها للوجه، زوينة كتخلي البشرة متفتحه. هاد الكريمة هادي وزوينه بزاف. سلامه، نتلاقاو في فيديو. يا الهي، انا شي اختي، انا شي عندك ناري، شاد الملل، شاد الخرا، شاد قال. What the fuck? No, what the fuck? Oh my god, what the fuck? What the fuck? ناري تقيت. خلوني غير نراجع، انا ما عرفتش دابا راسي فاش من كوكب انا. فلهذا كنبغي نقول لكم اختي نصيحة من عندي، اوكي، نصيحة من عندي غير باش الناس، غير باش نشرح لكم شو انا واعوذ بالله من قلت انا. هادوك الناس اللي تيقولوا لي كندي الملاير من اليوتيوب، ها اللي كندي من اليوتيوب انا. شفتوا شنو كندي؟ هذا وشديه وديري له وجلسي عليه. ها اللي كندي انا من عند اليوتيوب وجلسي عليه. ها اللي كندير الناس اللي كيقولوا لي انت كتربحي الزبابل ديال الفلوس من عند اليوتيوب وكتبقاي تجي هنايا تهضري. لا لا لا، خصني ما تربحش الزبابل ديال الفلوس من عند اليوتيوب. ولو كنت كنربح الزبابل ديال الفلوس من عند اليوتيوب، لو اوكي، لو باش ما نهضروش بزاف، لو كنت كنربح الزبابل ديال الفلوس من عند اليوتيوب كنربحهم عادي. واش فيها شي عيب؟ فيها شي عيب انني نربح فلوس من عند اليوتيوب؟ الا كنت كنربح اختي من عند اليوتيوب انا بعدا تندير شي حاجة. اوكي، انا راه شاده السما بترمتي، استغفرت الله العظيم، ما تبقاوش تعصبوني انايا عاد ولا مش تبقاو تخرجوني من داري انايا. تبقاوش تهضروا بزاف، لان انا ماشي تنقارن راسي بالناس ولا الناس كتقارن راسها بيا. انا حاجة اخرى، انا واحد ال personnage اخر. اوكي، انا مثلا انا ولو ندير انا الروتين ديالي واعوذ بالله من قلت انا ساري كول. لا لا لا، انا ما تنخرجش اللويز، ما تنخرجش الذهب، وما تنبولش النحاس. لا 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 لا، انا ساري كول، انا عندي سميتي في المجتمع، عندي سميتي. c'est normal غادي يبغي شي واحد يتفرج فيا ولا غادي يقول بغيت نعرف شنو كدير ساري كول، ولو ما تنديرش الروتين، ورغم كذلك ما تندير لكمش الروتين انا. ولو درت الروتين كندير فيديو في العام كنقول لكم انا اليوم صبحت ما فيا ما ندير حتى قلوه. انا معاكم، انا كندير مواضيع، كندير كل شيء، انايا كندير كل شيء. لان الا جيتو تشوفوا واحد الحاجه ما يمكنش كلنا نديرو نفس الحاجه. الا كنت انا كندير مواضيع ما يمكنش الناس، كاين اللي مختص في داكشي بحالي، انا مختصة في المواضيع. فلهذا تبقاوش تهضروا لي على اليوتيوب، لان انا اليوتيوب انا ما تعطينيش الفلوس. انا اللي تعطوني الفلوس هما الاغاني ديالي، الله يرحمهم، الله يرحم لهم الوالدين. اغاني هما اللي عاطيني الفلوس. انا الاغاني ديالي هما اللي مخلصين ليا الكرا، هما اللي معيشيني، هما اللي موكليني. انا راه في الشهر، واعوذ بالله من الترجمه، ما بغيتش استغفر الله نهضر على داكشي ديالي. انا في الشهر كتدخلني الشهرية اللي تنخلص بها الكرا والماء والضوء ونكسي بها راسي ونكسي بها لونه ونعمر النبيلة ديالي، كتدخلني من الغناء، من الغناء، من الغناء. اليوتيوب كتعطيني واحد القدر ديال الفلوس، ولكن ماشي داكشي اللي كتتخيلوه على بالكم. كتعطيني واحد المقدار بحال اللي.